انا كنت دايز من هنا من هذا الاتجاه هذا، لقيت هاد السيد هذاك المصري وقف طوموبيلته هنا، وهاد السيدة ضاربه هاد الطوموبيل هنا. لقيتهم مدايرين مع بعضياتهم، مشادين مع بعضياتهم. جيت فكيتهم انا، واحد السيدة هاد الفرمليه وهذيك الاخرى شادين وكيفكوا فيه. قلت ليه حشومه صاحبي، هذا الشيء راه ماشي معقول. نقز هو قال لك نتوما ما كتسواوش، نتوما هادي نتوما هادي. المهم هي هاديك، من هضرت معانا قلت ليه غادي نشهد فيك، شد فيا انا وقجني، وجات مراته حتى هي قجتني. وعندنا الشودره السيدة راه هي فين هي، وعندنا السيد وعندنا واحد جوج ديال العمال هما هنا. وانا كون بغيت نضربو غنضربو، ولكن بقات فيا السيدة اللي معاه. وديك السيدة حتى هي جات وبدات كتلقي الفاظ نبيه اللي لا علاقة بها. قالت السيدة اللي مولا الطوموبيل هنا، قالت لها انت هادي.